السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ احوال بخير؟ كلشي هو هذاك. ايوا نطلبوا الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم واحد القطعه ارضيه ممتازه جدا قريبه من الطريق الرئيسيه. ها هي الطريق الرئيسيه نتوما كتشوفوها معنا. هذه الطريق ديالها خاصه، وعندها الطريق اخرى عاود ثانيه من تحت فين هي ديك الدار. تما عاود كاينه الطريق الطوموبيل، عندها جوج فرشادات، الطريق الاولى ها الطريق الثانيه. وها البلاصه، ها الموقع، ها البحر كيبان منا مباشره. كتبدا ديك البوطو هذاك كتجي نيشان حتى لهنايا، حتى لهنا، وكتهاود نيشان مع ديك الزيتونه حتى الطريق تما راه كاينه الطريق، وكتمشي عيدا نيشان حتى ديك البوطو ساتو. ها هي جات، هي هذه، ها شفتوها؟ ها هي هذه هي القطعه الارضيه، فيها 1100 متر. هذه ملكيه وعندها مطلب تحفيظ، والثمن ثمن في المتناول 600 درهم مترو. وان شاء الله مولاها كيتفاهم، كاين مفاهمه. اللي بغاها يتصل بينا ومرحبا يجي لهنا ويجي يشوفها ويشوف مولاها ان شاء الله ويكون غير الخير. ها انتم الموقع ديالها، هذه الطريق طالعه من حتى الفوق، وهذه القطعه هي كامله. وعندها الطريق اخرى راه هي هذيك، ديك الطريق هذيك كتهود نيشان الطريق الرئيسيه، يعني بلاصه مخيره ونقيه ومكالميه. واللي بغى ان شاء الله يتصل بينا. يلا كنشكركم بزاف، وما تنساوش تدعمونا وديروا ابوني للقناه باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. يلا كنشكركم ومع السلامه.